عليكم، مرحبا بكم، اهلا وسهلا، بيانفوني سور فوتر شان ميليسا كاهنه. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفه تاع ان غراتان تاع شوفلور، يعني شوفلور رانا في وقته، وعملت معكم وصفات بزاف تاع شوفلور، وقلت لكم بلي كاينين بزاف وصفات تاع شوفلور. كاين هاد الوصفات تاع اليوم راح نديروها، نحتاج فيها بيان سور شوفلور حطيته غليته ولا فورته. انا هاوليك شوفلور فورته هاوليك، ودركا خليته برد ورايحه نفصو هكذا باش من بعد جو ليكرازي كومبليتوم. وهذا عندي نص صدر تاع الدجاج، يعني ان دومي بلون دو بولي. رايحه نرحيه كيما راكم تشوفوا راهو في الميكسر. رايحه نحط له معاه شويه تاع معدنوس ولا لو بيرسيل، فوالا، ونزيد له لا موتارد. دائما نقول لكم لو بولي يحب لا موتارد ولا الخردل. هاوليك هنا درت لا موتارد الونسيان، يعني اللي فيها الحبيبات، فيها بزاف بنه هايله. نديروا له الملح والفلفل الكحل، يعني لو سالي بوفر نوار. ندير ملح الفلفل الكحل، نحط عليهم اوسي لو كركما ولا الكركم بزاف يعطينا بنه وين ما يكون لو بولاي ولا الدجاج. وبيان سور اللي ما نستغناش عليه اللي هو الزنجبيل، الجنجامبر، يعطي بنه هايله للدجاج. دائما نقول لكم ديروا الزنجبيل للدجاج ما تخافوش. نزيد له قسم غرفه تاع الزيت، غرفه برك تكفي هكذا. اي جو في ميكسي. قبل هذا نزيد له شويه تاع لو فينيغر بلزاميك ولا الخل البلسامي. الا ما عندكمش معليش ماشي كامل مشكل. هكذا قسم غرفه برك عطيلو بنه هايله. وفي الاخير رايحه نرحي كلش. الوغ ما ننساش باش نقول لكم كي ترحوه زيدوا ديروا له البصل، بصله صغيره، وزيدوا رحوها معاها. هايليك لو بلون تاعنا تاع البولي بعد ما رحيتو. دركا كيما راهو نخليه ندخلو في الفريجيدير في الثلاجه يبرد شويه باش يشد روحو. نديرو دي بتيت بولات وندير مقله فيها شويه زيت وشويه زبده ونقليهم لي بولات ونخليهم دو كوتي. نفس الشيء نزيد نروح للشوفلور. الوغ عندي شوفلور تاعي هذاك اللي قلت لكم فورتو. هاوليك شليك خاصه غير هكا بالفرشات، هرستو هكذا بالفرشيطه. ندير له كميه من الفلفل الكحل ولا بوفر نوار، نحط له كميه تاع الفرomage ولا الجبن، نزيدو له معدنوس، نلمو كامل هكا، ونزيد عليهم بيضه انف، ونزيد له لا شابلور. هذا الشابلور حطوه على حساب الخليط تاعكم، يعني لما تخلطوه راح تشوفوا البيض يعطيكم بنه هايله للشوفلور تاعنا. نزيد له شويه فرماج الجبن الابيض اللي يزيد له في البنه. هاوليك عطاني خليط متماسك، يعني نقدر نشكل منه تانا كويرات ولا كوريات دي بتيت بول كيف رايحه نرمدهم في الفرينه ونقليهم هكذا. فوالا كي نشوف بلي قدرت نشكل كوريات كيف راح نشكلهم ونقليهم مع الكوريات تاع لو بلون دو بولي. الوغ نحكم لو بلون دو بولي. هاوليك ندير كوريا، فوالا، نغطسها في الفرينه كيما قلت لكم هكا، نسقمها فوالا. هايليك من بعد نزيد نجوزها في البيض. انا عندي حبه بيض ضربتها من البيضه ديريكتومون، نزيد نحطها في لا شابلور، يعني درت لها لا بانور اونغليز
كيما كنديرو كوردون بلو ولا نديرو لي زيسكالوب، نديرو لهم لا بانور اونغليز، يعني ندوزوهم في لا فارين من بعد البيض من بعد لا شابلور. هاد العمليه نروح نقليها ديريكتومون، هاد العمليه نديرها مع كامل الكوريات تاع اللحم ونزيد نديرها مع الشوفلور، يعني نكمل العمليه نستف لي بولات دو فيوند تاعي بجيح ونزيد ندير نفس الشيء مع الشوفلور الفاس اللي خدمتها ونزيد نحطها تانا بجيح. هنا هاملك كملنا، يعني قليت لي بولات تاع الدجاج وهنا قليت لي بولات تاع الشوفلور. هاملك كيفاش يجيونا، يجي خفيف يجي بنين ويجي قرمش. انا ننصحكم ديروهم هكا في لا شابلور. دركا واش بقى لي، هنا عندي شويه تاع لا كريم ليكيد، يعني الكريمه الطازجه، وحتى اذا ما عندكمش لا كريم ليكيد يعني معليش تقدروا ديروا الحليب. هنا عندي مقدار تاع كاس تاع لا كريم ليكيد، انا نحب نديرها بلا كريم ليكيد. نكسر عليهم زوج حبات بيض، يعني دو زو اونتيي، نحط عليهم ملح وفلفل كحل هكذا ونحرك كلش. هنا الا عندكم لا نوا د ميسكات ولا جوز الطيب ديروا لها شويه تاع نوا د ميسكات. انا الغالب يعني خلاصت لي ما فقتلهاش، ولكن مورفا ندير لها نوا د ميسكات تجي هايله، يعني ما تكثروش برك. هاد لاباري هذا نوجدو دو كوتي، ما ننساش نزيد عليه شويه تاع لو فروماج غابي هذا ونحطو بجيح. نجيب ان بيركس يكون مدهون بالزبده بيان سور ونستف، نحط لي بولات تاعي هكذا تاع لا فيوند ولي بولات تاع الشوفلور. فوالا هنا يعني كاضافه نزيد نحط لها هكذا بيناتهم شويه تاع فروماج، هذا جبن طري. هذه يعني تحبوا ديروها تحبوا ما ديروهاش اضافه، ولكن يزيدوا بزاف البنه. هاد لو غراتان ولا هاد لو بلا هايل، ننصحكم انكم ديروه. صدقوني بنص صدر تاع الدجاج كما شفتوا ان دومي بلون دو بولي، ويعني ورا الصغير تاع شوفلور يدير لنا عشاء ما شاء الله، يعني وجبه اقتصاديه وسورتو بنينه. نجيب لاباغي تاعي هايليك ولو فور راهو شاعل، نصب عليه هكا، نصبها على كامل هاد الكوريات. ان بلا ديليسيو، ننصحكم انكم ديروه حتى يعني عشاء خفيف ولا فطور خفيف. وفي الاخير نزيد نربيلو شويه فروماج. والفوغ تاعي كما قلت لكم راهو شاعل على 180 درجه حتى 200 درجه، المهم شعلوه من قبل. ندخلوه يزيد يطيب حوالي 20 دقيقه. لما تشوفوه يعني هذاك لا كريم هاد لاباري تكون نشفت، تبدا تنشف لانه فيها بيض وكريم فريش، اكيد لازم هاد لاباري هذه تنشف، يعني هاد لو ليكيد كامل ينشف. الوغ لو بلا تاعنا هاوليك راهو واجد ان تري بون غراتان تاع شوفلور بالبلون دو بولي، طريقه جديده بنينه. نتمنى ان شاء الله انكم تجربوا هذه الوصفه، لانه اكيد ما كاش اللي ما تعجبوش. نقطع لكم منه امتي موكسو باش تشوفوه. هاوليك لو غراتان تاعنا. نتمنى ان شاء الله انكم تجربوا وصفه اليوم. نقول لكم تهلا في روحكم، على بروشين ان شاء الله، والسلام.